السلام عليكم. احنا الحين نلعب PUBG Mobile، خلودي 25، واليوم رايحين نقتل الاعداء في الجبال الصحاري يلا. يلا يلا، بسم الله، بدينا. الحين يلا. عرفت الحين؟ فوق فوق، شفت السماعات؟ اضغط عليها، حطها جميع، هي والمايك. في عرب. يا إيه؟ العرب، اين انتم؟ الو. يلا. شايف ما قلت لك. في. تعال تعال، ذبحتهم. ذبحتهم؟ تاخذ، ايه، اثنيناتهم، تاخذ اسلحتهم. يا ابوي انا قاعد اتكعب بس. تبغى SCAR؟ إيه. هنا الصندوق هذا فيه SCAR اللي ورا. هذا هذا Uzi. شو قاعد ياخذ كل شيء هذا؟ هذا كيف؟ خذ اللبس، خذ كل شيء. الله. طق. هذا هو. عشان منو باللي زي. لا لا لا، في ناس ما تشوف، حتى انا اللي معانا لو لعيبة ما نشوف مرة. وين هذا؟ هذا زابط هذا. كثير، ايه، اجلد. ابلع يا هاطب، ابلع يا هاطب. ال AK. اللي قاعد يلقط هذا على كيف ام. ياخذ لك الاشياء اللي تنقصك. AK. ال AK لا تاخذه، لا لا، مرة مو ثابت، انا اخذته، مرة مو ثابت، بيعذبك، بس قوي هو يكون. يلا مشينا كذا. شوف ال sprint تقدر يقفل وهو يركض، يمديك تفك صبعك وهو يركض ايه لحاله. انا قفلت. إيه. ها. لا، full طلقات سلاح، اغراض عندي. تحذر. في تحذر، واحد يمين. ايه. خذ cover خلود، ها. ما عليك ما عليك. okay. ما عليك ما عليك. كبير. بس ماتوا. يركض هنا. وين هو؟ Enemies ahead. تعال، هذا خله بفنشه. هذا هو، هذا هو، هذا في وجهك. شفت. تجلد كبير. كذا نظام القطة حلو. لوته لوته. هذا خلاط اللي والله داخل. خذيت. يلا. خذيت، ما ادري ايش خذيت يا ابوي. اي، اخذت الدرع، درع 3 وخوذة 3، مرة قوي. اوف، يعني مرة قوي الحين. ايه. مستحيل اموت، ها؟ لا لا، مستحيل. شلت واحد فيهم. كبير. let's go let's go، عليهم عليهم، رحنا رحنا رحنا. لا. اتراك ping هم 30، بنقين يا حبيبي. انا ping ي 120 كاتب لي تحت. اي كويس، 100 120. خويه بيصحي داخل البيت الازرق، ها. وين؟ وين راح ها هذا هو، هذا فنشته هو، بس ما ادري وين خويه. بقالنا 12. يلا نجيب ال game. ان شاء الله. خلنا نزبط. دا تزبن، ها. تعبت يا ولد، تعبت يا ولد، صعبة اللعبة. ايه ايه. يبي له تعريق. تدري خلود اللي يسوي كذا عندنا عيب. والله وينهم؟ سدحته. ال zone عندنا. ها تعال نتقدم عليه. ذبحته؟ إيه، سدحته knock. يلا يلا. يلا يلا. خويه يصحيه الحين، ترى بيقوم بياخذ دم وبيرجع هو خويه. عندك قنبلة؟ لا. شلون عرفت؟ في على اليمين. ما في. أح. ما عليك، بيطيرون الحين. واحد طاح منهم قنبلة. خلاص ماتوا. كيف؟ كنت بجيب انا بس الله يهديك. إيه. أنا شفته يطلق عليك زين. لا زين انك اخذت يمين، اصلا كان يطلق عليك. ها في واحد ورانا، في واحد ورانا. هذا هنا، هذا هنا. ها Enemies ahead! خلنا بندل. سدحت واحد. ماتوا. يا ولد انت طلعت محترف انت. ايه خلودي، إيه، خلاص انت تبي ال game. باقي لنا خمسة، يعني اكيد اثنين squad. هذا كل شيء ان شاء الله. كيف loot هم طيب؟ بس okay. والله ادري، خذيت عين منك. الله حقنا تدريلين، اعطيت نفسي. ايه ترى كويس الشراب وهذا، شو اسمه، انه يزيد health ك ويقلل الضرر لما يطلقون عليك. يلا يلا مشينا قدام، خلينا نشوف هذيل وين الخمسة. هاي يطلع مع الدريشه. يلا يلا ال zone قدام. كم باقي؟ باقي خمسة، ها؟ اي تلقاهم الحين مسدحين. معي قلايه. اخر واحد نذبحه بالقلايه، نفس ال Fortnite نظام pickaxe، فهمت؟ مرات تسويها كذا. يا ابوي الحين والله يا محطني في احد. لا انا قاعد اشوف ادور. ايوه فوق هنا. ها. فوق فوق فوق. شوف انا ما اشوفهم بس بقول لك وين بالضبط يعني تقريبا. ahead. هم هنا فوق. الطلق جاء من يمين. اي يمين يمين، وفي يمين، في فوق وفي يمين، في هنا بعد يعني اكيد. خلينا نشوف اللي تحت هذا. هذا تحت. رامي سموك، هذا رامي دخانيه، قاعد يركض ورا البيت، قاعد يركض ورا. هذا واحد منهم. ضربت له ضربه بال sniper. شو معي؟ شوفهم ورا البيت هم كانوا. ايه شفت. اوف حاسب. واحد يميني. اوه هذا يمين ورانا. اسمع انا ساندويتش، صار عندنا ساندويتش. كيف اقوم؟ آه، okay ابلع خلاص. GG. وصلنا في نهاية المقطع يا شباب مع خلودي 25. لا تنسونا من ال subscribe وال like. خلود كلمتك الأخيرة للمتابعين الببجي ولا. شباب انا ذبحت اثنين في ال PUBG، okay؟ اعطوني like عشان ذبحت اثنين. اذا زادت اللايكات راح اذبح اربعة. يلا ما قصرت يا خلود. الله يعطيك العافية والله. الله يعافيك.